والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانتم كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ وانت كي دايرين؟ واحد المنافقين، دوك الناس اللي في ديك البليده الهي، في دوك مالين الزيروات، الله يعمرها دار، ما نكونش خيرهم. الاماراتيين الشعب الله يعمرها دار، شعب محترم جدا، ولكن الكلاب دوك الجنسيات الاخرين بلا ما نذكر سميتهم، الله ينعل ليهم والدين في النهار ديال اليوم. استغفر الله العظيم، سمحوا لينا، راه شوية راه داروا فينا شي اللي ما يدارش، ولكن الله كريم والله العظيم. مصائب قوم عند قوم فوائد، فالحمد لله والشكر لله، كانت نعمه ما كانتش نقمه. كيفكروا انه غادي حسن يمشي وغيتبهدل وما يلقى ما ياكل ما يشرب ويمشي للمغرب. اوليدي ترى المغرب هذا غير يكون غير السيدة كما يقولوا الهنود، والله ما يخصك الخير، واكلين شاربين راكبين ها الحديد، ها واخا نكونوا غير مصورين فيه، المهم رحنا راكبين، ها واخا يكون غير ديال الصحاب ولا ديال الجيران، المهم رحنا راكبين، الحمد لله والشكر لله، واكلين شاربين، والله ما خصنا حاجه. شوفوا انتم غتموتوا بغيركم، امسخط الوالدين، امسخط الوالدين، معمر الكلب وبارك على الكذوب وتكذب وتنافق، انت فين غترقد؟ والله امك غدي يوم القيامة تتحاسب داك الشيء اللي درتي فيا، اقسم لك بالله. ولكني غادي نشكرك لانه لقيت ما احسن من داك الشيء اللي كنت فيه تما، فالحمد لله والشكر لله. لكن اللي غاضني هو ان سوأت العلاقة ما بيني وبين جيرار، لكن مع الاسف حتى جيرار دايرين بي شي كلاب ما يستاهلوش الشكر. يلا تقطع.